الو مهدي. اليوم شو عندك؟ شو تريد تسوي؟ عندي اسوي الباسكل. وين الباسكل؟ لا. شو تسوي له؟ والله ودينا عليه. نشوف. هذا الفوق؟ هذا مالتك وهذا مالت من؟ مال ابوي مقصب. ونرجس، نرجس هم مصلح؟ لا. زينب جديدة بالفريق وياكم؟ جديدة. شو يصير من يم زينب؟ تنوبة. شو يصير من يمك انتي؟ قولي اختي. اختي. وانت اخوهم الكبير. مهدي. ماذا باسكي؟ هذا شبيه الباسكل شبيه؟ هذا باسكل. ايه. هذا طلعنا. خوش. وهذا ما نسيت. شو راح تسوي لنا انت؟ وفاس. وما هذا مكسور. زينب شو تبني يمك لعد؟ سوي لها الحجلة؟ زينب هم تريد تصلح. وهذا مكسور. منه. خوش. الصيام قصدك؟ قصدك ذن الصيام؟ ايش قد تاخذ من يمي فلوس اذا صلحته؟ 5000. 5000؟ من استلم الراتب؟ من استلم الراتب غير اعطيك اياهن؟ زينب شو تسوي زينب؟ لا تصلح. زين شو اقول لك يصير اعطيك اياهن عن راتب؟ يصير عادي مو؟ يقولون ذاك اقول لك المشتركين يقول سوى سنونه لو بعدهن. سويت عن والله ما اسوي. شوف هاي مكسورة منها مالته. ليش؟ هاي مالته مكسورة منها مالته ما يقطعها. انا كيف تجاوبي؟ وين رايحة؟ تعال. تعال هنا. شو عندك؟ لا احنا ما نطب جوا. دوا. ايه. صاعد بابا، وين صاعد؟ وين صاعد؟ وين صاعد؟ وين صاعد؟ عيب عيب، انزل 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 يلا. شو تريد من المتابعين؟ حطوا like؟ وشنو بعد يا شنو يا؟ اشتركوا بقناتي. اشتركوا بقناة مهدي. زينب ايش تلعبين بالباسكل؟ عندي بيزل ما تعطينا خرزات. ايه. الباسكلة كان انطك اياها ما يخالف. مكسورة. ها؟ هاي. وينها بابا؟ هاي. القلوب. ايه. تشتريه من يمي بألف. ليش؟ ايه. لا بربع. بربع؟ ايه. يلا نفكر. بربع بربع. بربع؟ ايه خلاص. انت وين صاعد؟ وين صاعد؟ وين صاعد؟ وهذا الثغر مكسور. مهدي مهدي. مهدي نطرد نرجس من القناة؟ ايه. يلا حاكيهم حاكيهم، شو تريد منهم؟ ماك حاكي المتابعين. لا انا ما اصورك، انا اصورك قراني. شو تبي منهم؟ حطوا like. اشتركوا بقناتهم بقناتي. ايه وش يحطون؟ like اشتراك. الله bye bye. bye bye. اللي يعلق اول واحد ايش تعطيه؟ هديه مو؟ ايه. yes. yes. bye bye.